أعزائي عزيزتي أهلا بكم. نواصل حديثنا في المعابر الصريحة مع السي عزيز خربوش. سي عزيز 84 و 83 84 وليتي في الفريق الأول حارس رسمي. أول مقابلة مع الرجاء وأنت حارس رسمي. كانت أول مقابلة كانت في خريبكا مع فريق أولمبيك خريبكا في خريبكا. دونك شكون كان المدرب؟ المدرب اللي كان هو تاشكوف. الله يرحمه. دونك تعادلنا في هذيك المقابلة. كانت مقابلة شوية مزيرة تكتيكمون، شوية فيها مزيرة بحكم أنه خريبكا كانوا ذاك الوقت كانوا مزيانين. كان معاهم الغرف، كانت فريق مزيان خريبكا دائما. كان معاهم، كانوا الدراري مزيانين في خريبكا. اي دونك حصلنا على كنا في الرجاء. شكون اللي كان ديك الوقيته؟ قول لنا. كان لعب حداك في لا ديفونس. في لا ديفونس كان جواد الله يذكره بخير، اندلسي. كان حسن موحد. كان سي محمد النجمي. كان تيجاني المعطاوي. كان البشير السقاي. كان خالد مسالك. كان سعيد صديقي. كان دريس عشا. كان وكادي. كان عبد الرحيم حمراوي. ديك الساعة جمال باقي ما جاش، جمال فتحي باقي ما جاش. كان نسيتي دولمي فوق كل اعتبار. دولمي مشيتي لا ديفونس زيتي دولمي. لا كان مجيد واحد الوقت ولا كيلعب ميليو تيران. كيلعب ميليو تيران اوفونسيف ولا ديفونسيف. كان مجيد الله يرحمه. كان او بوان كو عرفتي سي عمر، كانت واحد لانيكدوت، واحد المسألة كتوقع ليا مع مجيد دولمي. كان تيلمون الله يرحمه، كان تيلمون عزيز عليا كو ملي كندخلوا للتيران وانا لاعب معاه وكنستمتع بهذيك اللقطات، بكيفية لامورتيسمون ولو كونترول اللي كيدير ولا كوندويت دو بال اللي كيدير ولا باس كيفاش كيعطيها والاكستنسيون كيفاش كياخذ الكره لونتيسيباسيون. عرفتي كنستمتع انا لاعب معاه. كواكو انا لاعب معاه كنت كنستمتع وكان عزيز عليا او بوان كو واحد كنت كنتفرج فيه واحد الوقت هو مع المجموعه ديال بتي عمر وبيتشو الله يرحمه وبوينيني وسعيد وحمان علي ديال وجواد. الوغ كنت كنتفرج فيهم انا كادي ديك الساعه. توليت كنلعب مع ظلمي، توليت كنلعب مع جواد، توليت كنلعب مع محمد، توليت كنلعب مع إدرامي. دونك تو سا ما ماركي. دونك ديال الاهميه ديال انك تكون تربيتي في الفرقه، كتشوف هذوك الكبار وتحاول تقلدهم واحد الوقيته كتلعب معاهم. تماما مهم. تماما ولا مع مخلص ولا مع فتاح الكارديان فتاح الكارديان الله يذكره بخير بن مباركيه. دونك هذو كلهم اخوان اللي خديت منهم و جو مي سوي انسبيري منهم في كورتهم ولا في اخلاقهم ولا في المعاملات ديالهم. دونك الرجاء لانستيتيسيون ça m'a beaucoup donné, m'a beaucoup. الحمد لله. كملوا دابا في انت بديتي بريمي ماتش في خريبكا، من بعد بقيتي وليتي تيتولير. تيتولير اكزاكتومون. بقيتي تيتولير حتى من سنه وانت التيتولير جا درت 84 85 86 مشى تاشكوف. جا حرمة الله كان مع تاشكوف، كان سكون ديال حرمة الله. حرمة الله في لي شوا ديالو. انا كنت كنحترم لو شوا ديالو. يلوبتي بوغ العينين. بقى كيلعب العينين حتى لواحد الوقت انه العينين وقع ليه ان بروبليم في لو جونو. اي دونك il était obligé de سميتو لا سيدي فينالمون.
رجعتي عاوتاني. رجعت لسميتو اي دونك ما بقيتش طلقتها حتى دينا الشامبيون حتى دينا البطوله. فكرتيني في العام اللي دات الرجل البطوله، دينا الشامبيون. كنتي انت الحارس الرسمي وكنتي درتي واحد كلين شيت واحد الوقيته. انا جاي كابيتان ديكيب. كنتي كابيتان ديكيب. وماشي غير كابيتان ديكيب، وما كاينش ماركا عليك بزاف وكنتي كتماركي، ما كيتماركاش وكتماركي. 22 فكرنا في هذه مقابله القضيه. كانوا 22 مقابله تماركوا عليه 5 ديال الاهداف في 22 مقابله. تمام. شكون اللي كان في الدفاع ديك الساعه؟ فكرنا في الدفاع اللي كانوا. الدفاع كان حسن موحد، كان تيجاني، كان خالد، كان نجمي، صويب كنظن، مصطفى مره صويب، مصطفى السويب مره كان كيدخل. اللي كان قدامهم كان مديح، سي محمد مديح، سي محمد، والصديقي سعيد، صديقي، وقدامهم جمال فتحي، ودريس هشا، عبد الرحيم حمراوي. عبد الرحيم هو ادراك من عبد الرحيم، وديك لا فيتاس عنده كيفاش كان كيبيرسي، كيفاش كيدخل وكيفاش تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله. وكان توفيق برطال الله يرحمه، وكان برطال عاود ثاني هذيك لي دريبل ديالو، هذاك هذاك الله يرحمه مسكين الله يرحمه. اي دونك هذه هي لا بروموسيون اللي وكانت اشاك فوا واحد اشاك فوا كيجي بينالتي الدراري كيعيطوا لي كيقول لي عزيز اجي اعتق. علاش اجي اعتق؟ وانت من صغرك كان عندك انا قلتي لي انت عندك لافراط من الصغر. يعني بون فخاب لو بي غوش كان مزيان عندي. علاش؟ بلونطرينمون ماشي بشي حاجه. كنت كنتريني بزاف، كنت كان لي بينالتي وداك الشيء او بوان كو واحد النهار لاعبين في هذاك الماتش ديال الشامبيونا، بروميير شامبيونا في تاريخ الرجاء، لاعبين مع المحمديه، شباب محمديه، اييه مع شباب محمديه، ان ماتش اون نوكتورن بالليل. Et donc, un match serré, tactiquement, وكان عندهم واحد لاك سونترال فيهم واحد عسيلة خو عسيلة حسن، وكان واحد ميغيل كان في لاك سونترال. اي دونك قاطعين الماء والضوء، قاطعين كل شيء. كان عندهم فريق قوي المحمدية، خنقونا. كنت كندير لا رولونس لعبد الرحيم اشاك فوا كنشد كره، لان عبد الرحيم فيو لا فيتاس اللي كانت عنده وكيفاش كيبيرسي وكيفاش سميتو عليه، كنشوف دائما لا بوزيسيون ديال عبد الرحيم فين كاين بور لو رولونسي. كان عندي ان بي غوش مزيان في لا رولونس، اشاك فوا غير كنشوف عبد الرحيم فين كاين كنصيفطها قدامه، وتا هو ما كيلقاش مشكل، كتجي طر كيدير كونترول اورينتي فين ما بغى يمشي كيمشي. اي دونك هذاك الماتش دقيقه 88 عبد الرحيم لا ايتي بري اون ساندويتش بار هاد ميغيل وعسيله فوق وسط الكاري، والشتا بدات كتصب شي شويه داك الشتا الرقيقه اون نوكتورن. في المحمديه ولا في الدار البيضاء؟ لا هنا في كازا، في الدار البيضاء، في كازا. الوغ الدراري كلشي هرب من هذيك الكره، بينالتي. وبداك عيطوا لي عزيز اعتق. مشات من هذاك الماتش بقيت كنضرب بينالتيات. ماركيتي شحال من البينالتي داك 6 ديال البينالتيات، كنتي من الهدافين ديال البطوله. الى درجه انه الجمهور الودادي باش كيتجادل مع الجمهور ديال الرجاء كيقول لهم احسن ميور بيتور عندكم غارديان دو بيت. ميور بيتور. واحد الوقت في واحد المرحله من البطوله كانوا كيقولوا له كيتلاجوا هكا اي دونك هذيك هي اللي جعلتني، هذيك الكره هي اللي جعلتني نبقى نضرب في البيلانتيات، باسكو الدراري كلهم هربوا منها. دقيقه 88 0-0 العام ديال الشامبيونا. الوغ حتى واحد ما بغى يتحمل مسؤوليه هذيك الكره. الا فالو مشيت عاودت الحزمه ديال لاسي، والشافعي الله يذكره بخير الاربيتر كيقول لي عزيز سربيني عزيز. خديت وقتي، وبحكم انني كان في لي زونطرينمون كندير لي بينالتي، كان بعض المرات سون غارديان دو بوت كنبقى نخدم مع الكادر ديال سميتو. اي دونك ديت لو غارديان دو بوت، ديتو لو غارديان دو بوت ادفيرس، ديتو بالكونتر بيي، ديتو غير في
في ديك ليلون. ليلون اللي كنت خديت، مشى لو كارديان دو بوت في اون كونتر بيي، والكره مشات في لا لوكار من فوق ومشى للجهه الاخرى، وقال لي الشافعي نوض واخا تكون ذكي راه ما تجبدهاش، ها نوض ها نوض ولدي راه ما عندك ما دير ليها نوض. واخا اخويا عزيز، غادي نكملوا معك على السنه اللي دات فيها الرجاء البطوله، لانك كنت هو الحارس الرسمي ديك الساعه. غادي نهضروا عليه في الحلقه القادمه. مرحبا. اعزائي، انتظرونا في الحلقه القادمه. الى اللقاء وشكرا.